الكيكة ام الخمسة الوان، قصقصتها، ويحط اللي يحب يحط عليه كريم ومربى ياكلها. حبوها كلش كلش، طرية وحلوة طلعت. ثلاث بيضات كبار دبسي، أضيف 2 سكر من هذا القياس، هذا شكله. ملعقة عصير برتقال، دلسلتر زبدة الموعد. هسه نجل الكيك، محضرة ملعقة مال كوب ذوبت. عندي هنا ال baking powder والفانيليا، فانيليا ملعقة واحدة مال كوب و baking powder ملعقتين، كلها خلطة، واضيفه فوقها 2.5 كوب طحين، ديسيلتر، نصف كوب ديسيلتر حليب. حبايبي، حضرت القالب وعندي 5 ألوان كيك، حسوي القالب ب5 ألوانه. عندي هذا القالب، كل زاوية أسوي لون. شوفوا شكل هاي الكيكة. ياخذ 35 دقيقة. بس بايبي ميلان شوية، قهوة إضاءة. هاي الكيكة صارت واختلط، بس من أقصها من الداخل يبين.